أنا أنس راني ناوي نتزوج، وهذا صاحبي راهو ينصح فيا. اختك يا سي محمد، راك مليح نتايا هكا يا خو، تجيب صداع راسك. لا، هذه انت قالت لي روح خطبني في الدار، وش بيك؟ يا ودي كاع يقولوا هكا، وش بيك؟ وهذه ماشي كيما تاع خطات اللي فاتوا، وش بيك؟ اسمع، هذه درت عليها enquête صحيحه يا خويا. يا خويا شوف، انا نصحتك وانت دبر راسك يا خو. الله يجعل الخير برك، هذا ما كان يا. الله يجعل الخير. رحت عند بابا نقول له يجي معايا باش نروحوا نخطبوها. يا ودي عن بالك روح خطب، انا بكري ما على بالي بوالو، جيت داخل الدار لقيتهم مزوجون بيماك، ما على باليش même pas. اي دوكا معليش، روح معايا باش نحطوا برك اليد عليها. يا ودي ماشي حاجة سهلة، انا بكري ما شرطولي والو، دوكا الحالة راهي صعيبة. معليش، الله يسترك، ارواح برك يا خويا. شوف، انا نجي معاك بصح ما نهضر والو، وبالك باباكش ما يهضر معايا، انا موسوس. معليش معليش، ارواح برك. رحنا انا وبابا عند بابات الطفلة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته، صحيت. جينا ان شاء الله باش نخطبوا بنتك رميسه ان شاء الله. ها وين تعرف اسمها نتايا وين؟ لا، قال لي وليد عمها مراد. شكون هذا مراد؟ شكون؟ سعيد فاتح. شكون اللي قال لك اسمها؟ موح موح. محمد. محمد، اي والله. شوف وليدي، كي راك جيت على سنة الله ورسوله، حنايا نطلبوا له هنا. كون مهني، الريح ما يقيسهاش ان شاء الله. الله يبارك. وشنو هي؟ عطاونا 900 مليون. 900 حلال عطاوها لنا. 900 مليون، وراح تجيب لي الدراري يلعبوا في البارصه هذه ولا كيفاه؟ بديت ن négocier مع باباها، بصح هو ما حبش كامل اللي يساعدني. يا وليدي صدقني، 800 مليون والله ما نقدرها. يا علاش هكذا؟ علاه؟ الله يسترك، يرحم باباك. شوف نقول لك حاجة، مادام راك تقول لي هكذا، الا حبيت ب 800 نمد لك خوتها كبيرة، وشنو تشخر شوية برك في الليل. لا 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 لا، روميسا يا خويا، هذا يا خويا معليش كريدي، الله يسترك. شوف كريدي لا لا، ما نعرفش الكلمة هذه، ما نعرفش الكلمة هذه. خلاص خلاص، 850 يا سيدي. هيا معليش بنات الزواج، هيا راح فيها. واش راك حاسب في روحك؟ شكون هذا؟ انا نشوف فيك ها. تخلطت الحالة، تضارب بابا مع بابات الطفلة وتشربكت عليا. بصح غدوة من داك قلت نعاود نولي وحدي باش نسقم الحالة. يا خويا اسمح لي، 900 مليون راك مساعدنا fort وعندك الحق، هاوليك مليون عربون يا خويا. ها قول لي واش تخدم انت؟ انا نخدم في التلفزيون انا. تلفزيون؟ jamais شفتك انايا. ما انا شغل شكي يكونوا يلعبوا لي ما زعما يماركيو but ولا انا اللي نبدل 1-0 2-0، شغل نعبز هكا. الله يبارك، خدمة شريفه هذيك يا وليدي. الله يسلمك. شوف يا وليدي، حنايا 900 مليون هذوك راهم مهر برك، بصح عندنا شروط ما نعرف الا تقدر لهم الا لا لا. ان شاء الله. وعلاش واش تشرطوا ثاني؟ شوف يا وليدي، كاين ال parure. Bon هذيك كلها طلعت لي حساباتها. La carte chifa عندك؟ Bien sûr عندي. صح هكذا، هما لا كاش ما نشري دواء ولا نكتب l'ordonnance في اسمك باش ن rembourser انايا. ايه ماشي مشكل، ماشي مشكل على كل حال. وعندك الخواتم، شوف عندك واحد نهار تجي تخطب، وعندك ال deuxième نهار ال fiançailles، كونوا شابين. بصح علاش اسمح لي، ال fiançailles ماشي هو الخطوبة. شوف هما لا تجيب زوج، ونهار العرس زيد جيب زوج. إيه خلاص يا اخو. صح. وعندك les cadeaux. Après عامين قدرت نوجد كلش، انا كي عم بالي فرات زاد بان لي problème واحد اخر. الطفلة عجبتك؟ الحمد لله. عجبه المالك؟ الحمد لله. عجبه خالتك وعماتك؟ الحمد لله. C'est bon. ال problème راهو في جارتنا حميده، قالت لك ماش راضية بهذا الزواج. ماش راضية بهذا الزواج؟ واش دخلها جارتنا حميده ثاني؟ يا ودي المشكلة ماهوش فيها، راهو في راجلها، قال لك شاف الطفلة عجباته وشابه، بصح دارنا بيديه هكذا. دوكا على جال جارتنا هادية وعلى جال راجلها هذا نزيد نحبس انا زواج، واش دخلوا راجل حميده يا اخي؟ شكون اللي حيتزوج يا اخي انا؟ اسمع، هذا جارنا وما نقدرش نكسر الكلمة تاع راجل حميده. خلاص خلاص، دوك نروح عند راجل حميده نزيد نبلعطو بالك يقبل ثاني. رحت لراجل جارتنا حميده باش نسيم بلعطو، وكان قصرت معاهم برك والله غير يعجبوك، عباك ال fond تاعهم ناس ملاح يا خويا. ايه واش راح نقول لك انا دوكا، نكذب عليك لو كان نقول لك عجبوني. ايه بصح يا اخي صح، في الطفلة هي عندها اخلاق الله يبارك، مربيه يا خو. ايه صح، حاجة الاخلاق لا باس بها، بصح عندها حبه في خدها يا خو. وباباها لو كان قصر بابا حبس باباها ما تجبدهوليش يا خو، انا ملي شفتو كرهتو هذاك نصارحك. ودوكا كيفاش نديرو؟ شوف انت ماك ت insister، خلي لي بلاصتك تاع ال parking قالي فيها طونوبيل هكذا نقبل ونقول لك مبروك عليك. هذا ما كان يا خويا c'est bon. شوف وما تزيدش تجي تدقدق لي في الدار تقول لي الحس تاع دراري. خلاص بالك. Enfin جارنا راجل حميده قبل بالطفله، وباش واحد ما يدور في رايو activit ورحت خطبتها. يا اخي الحمد لله جاست الخطوبة لاباس. هذيك هي، روح برك روح. المهم انا راني شفت تباك les salles هذوما كاع يديك غاليين وكامل محكومين، قلت انا نديرو العرس في الدار وخلاص. وشنو؟ بالك تزيد تعاودها. نديرو عرس لازم يهضروا عليه في الشام وفي العراق، sinon ما كان الزواج هذا كاع. مازال ما خلصت الحكاية. au même temps كنت نوجد العرس اسطوري، au même temps فقت باللي الخطوبة واعرة بزاف. هذيك مهبه تاع العيد جبت لك فيها زوج les gigots يا خويا. با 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 با، شوف اوليدي، كيما عندك الحلوة تاع العرس، لو كان نلقى فيه فتيته تاع الكاوكاو ولا تاع اللوز، الطفلة تولي للدار en plein عرس، en plein عرس نجيبها. خلاص خلاص يا حبيبي، راني commandيت هذاك اسمه noix de cajou وال pistache، ما تقلقش كاع روحك. الله يبارك. وكاين ثاني مشكلة تاع الروبات، حنايا نحبوا التقاليد ها. شوف، عندك الروب هنايلي، عندك التلمساني، عندك القفطان، عندك البدرون والجبات تاع القبايل، وهادو ما تكريهمش ها. هادو تشريهم وتجيبهم. الله يسترنا يا حبيبي، خلاص نجيبهم لك، نجيب لك كلش. خلاص، اسمع، وما تنساش في عيد الشجرة جيب لنا معاك شجره، ولا لا شتا محبس. عانيت بزاف، بصح في la fin قدرني ربي وتزوجت والحمد لله. ما كانت سهله، بصح كي تزوجت فقت باللي واش درت كامل ماشي كامل خساره. enfin نهار واحد بركه، parce que deuxième jour. ولطيف، الله اكبر، شكون نتايا؟ جعفر وليد عمة المرأة، واش دخلك هنايا؟ شبيك؟ انا رميسه، ما راكش تعقل؟ رميسة، واش صرالك؟ نحيت المكياج، هذا ما كان. مكياج يا خا، وتصور هذوك اللي مرفت باتيهم لي كيفاه؟ لا لا، هادوك درتهم بروتريكا. تريكا، يا لطيف. خلاص خلاص، روحي روحي طيبي لنا كش ما نفطروا. او ما قالكش بابا؟ ما نعرف نطيب ما والو انايا، غير روح شرينا بيتزا تعيش. اه بيتزا، هذه اللي قال لك الزواج تدبارو عام وغيوانو الريام مخنتر يا. الله يجعل الخير برك، هذا ما اخطيك يا سي محمد، راك مليح نتايا هكا يا خو، جيب صداع راسك. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. يا واش تستنى؟ يا كليكي كليكي كليك هنا.